ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. معاكم هند حمد على قناه حياتك احلى من محمد. هعمل معاكم النهارده قهوه بالفانيليا. عايزه اقول لكم طعمها حلو جدا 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 جدا. انا جربتها تمام وعجبتني، قلت لازم اعملها معاكم في القناه. القهوه بالفانيليا يا جماعه هي نفس طريقه عمل القهوه الفرنساوي، بس هيزيد عليها ايه؟ الفانيليا السايله. ومهم يا جماعه الفانيليا تكون سايله، مش عايزه فانيليا بودره، ان الفانيليا السايله بتكون نكهتها اقوى من فانيليا بودره. تمام. انا عملت معاكم قبل كده قهوه بالشوكولاته، عايزه اقول لكم كل اللي جربها عجبته جدا جدا جدا. والقهوه دي ان شاء الله برضه هتجربوها وهتعجبكم جدا جدا جدا. ركزي معايا كده في المقادير ومش معايا خطوه بخطوه. هنحتاج كوبايه صغيره، 3 ارباع كوبايه لبن وربع كوبايه ميه. انا مستخدمه لبن خالي الدسم. لو انت هتستخدمي لبن بودره يبقى هتستخدمي على الكوبايه دي معلقتين صغيرين مليانين لبن بودره، معلقتين صغيرين مليانين بن محوج فاتح او اي نوع بن انت تحبيه، من 3 4 نقط فانيليا سايله، معلقه صغيره عسل نحل او معلقه صغيره سكر عادي او نص ظرف سكر دايت. كده مقاديرك قدامك، يلا بينا نبدا في الوصفه. يلا هجيب مكنه القهوه كده زي ما انتم شايفين، وهحط الايه الكوبايه 3 ارباع كوبايه لبن وربع كوبايه ميه، واحط البن معلقتين صغيرين مليانين بن محوج فاتح، من 3 ل 4 نقط فانيليا سايله، 1 2 3 4 بس كده. معلقه صغيره عسل نحل. شغل المكنه بقى كده. بصوا ابتدي بقى ايه، هقلب كل المكونات مع بعض كده. بصوا يا جماعه، اول ما تيجي تغلي كده بصوا اهي تيجي تغلي، اروح جايباها على جنب كده تمام اهو، واروح طافيه. ده شكلها بعد التقديم. ان شاء الله جربوها تعجبكم، طعمها حلو جدا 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 جدا. ان شاء الله جربوها وتعجبكم. لو عجبك الوصفه لايك واشتراك في القناه، ويا ريت تدعموني بالاشتراك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.